احنا اللي كان عرس امبارح يا أخوي، تقبل الله الشهداء بداية. بلا شك ونسأل الله أن يكونوا في عليين مع الشهداء والصديقين. آمين يا رب. يا رب العالمين. بلا شك يعني هذه الجريمة ليست جديدة على الاحتلال الإسرائيلي. نعم. الاحتلال الإسرائيلي ينظر أو نظر إلى التغيير بطريقة سلبية في سوريا، واعتبر ما أن التغيير الذي جرى في سوريا هو تهديد له. نعم. ونتنياهو وحكومته اليمينية المتطرفة لا تقولها جهارا نهارا، تقولها جهارا نهارا بأنها تريد سوريا مقسمة ضعيفة، وتريد أن تخلق بقاء على الأرض، وتريد ليس فقط أن تعلن بطريقة أو بأخرى أنه حاولت تتبع الشعب السوري. ولكن يا أخوي، الشعب السوري تربى على لعنة والكراهية. الشعب السوري بالتأكيد يعني بعد التحرير ربما نحن نمر في مرحلة ضعف، فنحن قلناها بأننا لا نريد بطريقة أو بأخرى أن تكون هذه البلاد مقرا أو منطلقا لعمليات، ولكن نريد أن نستثمر في نهضة البلاد واستقرارها. لكن ما يجري أن إسرائيل ترى بأن نهضة هذه البلاد هي خطر عليه. نعم. فلذلك أمعنت اعتداءاتها وتوغلها خلال الأشهر الماضية في محاولة لخلق واقع جديد. نعم. ولكن ما جرى الأمس دائما يعني حسابات بيضاء إسرائيل ليست حسابات حق، ليست إلا حسابات فائدة. وعندما يخير الشعب السوري إما الموت دفاعا عن كرامته أو الذل، فإنه يختار الموت دفاعا عن كرامته. فلذلك الشهداء قاموا بالواجب. نعم. وأعطوا بطريقة أو بأخرى درسا لكل من يريد أن يتعلم بأن الشعب السوري سوف يبقى يدافع عن أرضه. نعم. وإن شاء الله رب العالمين أن يتقبلكم الله. أنا جئت إلى هنا أنقل لكم تعازي الحكومة جميعا، جميع الوزراء، ونعدكم أن دائما أن نكون صفا واحدا إن شاء الله، جنبا إلى جنب، لنتجاوز كل المحن إن شاء الله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.